السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحب أحكي على كل شخص بيقول إن الجالية المصرية ما بيحبوش بعض، ما بيقفوش جنب بعض. ما كلام كتير على الجالية المصرية اتقال، ولكن الواقع اللي احنا عايشينه في البرازيل، الجالية المصرية رجالة فعلا. لنا أخ توفاه الله اسمه أدهم، ومات رحمة الله عليه في خناقة ودخل المستشفى وتوفاه الله. تواصلنا مع السفارة، اخوة افاضل من الجالية المصرية تواصلوا مع السفارة وعاوزين توكيل وعاوزين كذا. هي كده كده عاملة زي سفينة السلام 98 لما كانوا بيبعتوا استغاثة، الناس بتغرق الناس بتموت ولا هم ببالهم. فاحنا متعودين على كده. فهنا الدفن في البلاد الأوروبية أو البرازيل، الدفن بفلوس وعربية نقل موتى بفلوس. فكنا محتاجين حوالي مبلغ 5000 أو 4000 ونص بالدفن في المقابر المسلمين والكلام من ده. في خلال ساعة واحدة الحمد لله جه أضعاف المبلغ اللي احنا عاوزينه. فأحب أشكر الجالية المصرية والمصريين المغتربين في جميع أنحاء العالم، وأنا فرحان جدا إن المبلغ اتلم أضعاف. وطبعا لو عليه دين عليه حاجة المبلغ المتبقي هيسد إن شاء الله. شباب يعني جزاكم الله كل خير، والله أسعدتوني جدا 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 بالروح الجميلة والحلوة اللي في سرعة الاستجابة. يعني حتى اللي ما معاش راح استلف ووعد. يعني سبحان الله، يعني ربنا يخلف عليكم جميعا وجزاكم الله كل خير، وربنا يرحم أخونا أدهم ويرحمه رحمة واسعة يا رب. فأحب أشكر الجالية المصرية في جميع أنحاء العالم وبالأخص في البرازيل. فالحمد لله المبلغ اتلم، حق الدفن وحق المقابر اتلم وأضعاف الحمد لله. وإن شاء الله ربنا يجازي كل واحد شارك في الحكاية ديت. وأتمنى المصريين في جميع أنحاء العالم اللي هي تكون إيد واحدة وإحنا ملناش غير بعض. رحم الله أخونا آدم. سلام.